والتحية لكم من جديد مشاهدينا. نواصل حلقة اليوم من حديث البحرين. ضيوفنا في هذه الحلقة من المنامة السيدة رملة عبد الحميد، من النجف الأشرف سيد جعفر العلوي، ومن بيروت السيد باقر درويش. مع الترحيب بكم جميعا. قبل أن نواصل مع ضيفي في بيروت، نأخذ سريعا تعليقين وردا على سؤال كنا وضعناه: لماذا تؤخر الخارجية الأمريكية إصدارها لتقريرها للكونغرس عن التزام النظام البحريني لتوصية بسيوني؟ حنان سعيد تقول: في الغالب هي تعقد الآن مساومات مع النظام وحليفه السعودي لتنال أقصى استفادة ممكنة من الأمر. لم تهتم أمريكا بالحقوق يوما من منطلق إنساني بحت، دائما يوجد لديها أجندة تسعى لتحقيقها. رافد الساعدي: السلام عليكم. أمريكا والسعودية لها مصلحة في عدم إخراج هذا التقرير إلى الكونغرس الأمريكي لأنها تنضرب أجندتها بحسب تعبير رافد الساعدي. سيد باقر درويش في العاصمة اللبنانية بيروت، نبدأ معك بهذا السؤال: لماذا انتظر بسيوني كل هذا الوقت لكي يصرح بهذا التصريح؟ وبرأيك عندما يشكل الملك لجنة برئاسة بسيوني ويقول أنه نفذ كل توصياته، هل سيلتزم أيضا بالنصائح التي وجهها بسيوني من كم يوم بالعودة إلى المصالحة الوطنية، بالعودة إلى طاولة الحوار، لأن هي السبيل الوحيد لإخراج البلد من أزمته العالقة؟ ما رأيك؟ نعم، يعني لو كانت السلطة تريد أن تستجيب إلى المطالبات الحقوقية التي وجهت لها، سواء من يعني حتى من أعضاء آخرين في اللجنة المستقلة لتقصي الحقائق، أو في يعني مؤسسات في المجتمع الحقوقي الدولي، لقامت بإحداث إصلاحات حقوقية وسياسية حقيقية. نعم. ولكن ليست هنالك إرادة رسمية لإحداث هذا النوع من المعالجات والإصلاحات. فبالتالي يعني من الطبيعي أن يعني تعمل على ابتكار أفكار تحاول أن تسوق من خلالها بأنها قامت بتنفيذ التوصيات، مثل قضية يعني كل فترة يتم إنشاء لجنة لمتابعة تنفيذ بس هذا ما وضع مصداقية، بس هذا ما بيوضع النظام أمام مصداقية قدام المجتمع الدولي، مصداقيته على المحك، لأنه صرح بوسائل الإعلام وأنه طبق كل توصيات لجنة بسيوني جملة وتفصيلا. حتى اليوم بالصحيفة الوطن في مقال يتحدث كل المقال أنه مرحلة بسيوني انتهت يا معارضة أيها الجماعات الحقوقية، تكلموا عن شيء آخر. نعم، ليس بهذه الطريقة من الممكن أن يتم إقناع الأطراف الدولية بأنه قد تم تنفيذ التوصيات، خصوصا وأن هنالك المفاتيح الرئيسية في توصيات بسيوني. نحن نتحدث اليوم يعني من أول توصية التي تتعلق بإنشاء لجنة وطنية مشتركة فيها مجموعة من فئات من المعارضة وإلى آخره، وصولا إلى بقية يعني التوصيات فيما يتعلق على سبيل المثال بموضوع المساءلة وسياسة الإفلات من العقاب وغيرها. السلطة ذهبت إلى التنفيذ الجزئي لبعض التوصيات، ويعني ما يبعدها عن إحداث إصلاحات حقيقية. يعني حتى موضوع إنشاء مجموعة من المؤسسات، المعتقل الحايكي التي تحدثت قبل قليل عن موضوع الأمانة العامة للتظلمات، هذه المؤسسات التي أنشئت والتي كان من المفترض أن تؤدي دور مختلف عن الدور الذي تؤديه الآن. تؤدي دور يساعد في تحسين يعني أوضاع حقوقية، سواء تتصل بالمعتقلين بأوضاع السجون وإلى آخره، إلا أنها تمارس دور مختلف في يعني العمل على إيصال صورة مختلفة عن الانتهاكات. صحيح المجتمع الدولي يعني في عدة بيانات صدرت وفي عدة مواقف كان يرحب بإنشاء هذه اللجان، ولكنه في الوقت ذاته كان يطالب بالإفراج عن المعتقلين ووقف التضييق على الحريات الأساسية والمدافعين عن حقوق الإنسان.
نعم. طيب بالعودة إلى العاصمة البحرينية المنامة، سيدة رملة عبد الحميد، اليوم في دعوات في معظم المقالات الصادرة في الصحافة المحلية اليوم تدعو المعارضة أن الطريق العملي أمامكم اليوم بتقديم مشاريع جديدة تشجع الحكومة البحرينية، تشجع النظام البحريني على دراستها بشكل أعمق، لأن المشاريع التي قدمت من المعارضة لا تزال هي نفسها لا تزال تحافظ على الطابع نفسه، ويبدو أنهم يرمون الكرة في ملعب المعارضة باعتبار اليوم أنها هي الطرف الأضعف في اللعبة السياسية. فما رأيك؟ نعم، هم يريدون أن يجرونا إلى هذا المنحى بأننا نقدم مشاريع فيها استضعاف. نحن نقول وما زلنا أن الحوار الجدي المفضي إلى حل حقيقي هو الذي ينقذ البلد وليس إدارة الظهر، وأن الانتصار لا يكمن في تحجيم المعارضة وخنقها. بس سيدة رملة عبد الحميد، اليوم أنتم متهمين أنكم لا تزالون تتعاملون بنفس أدبيات الخطاب السياسي، بأنكم تقدمون المشاريع نفسها. هناك اليوم معطيات جديدة فرضت نفسها على أرض الواقع، من المفترض أن تقدموا رؤى تختلف عن السابق. لا يا سيدتي، الحكومة ممعنة في الحل الأمني، والتضييق الكبير تضييق جدا كبير على المعارضة. لا تجعل المعارضة أنها تبدي، لا تدير ظهرها إلى المعارضة أبدا، لا تقبل أي مشروع إلى المعارضة. هناك الكثير من الوثائق التي أخرجتها المعارضة وظهرتها للعلن، لا نجد أي آذان صاغية إلى الحكومة، إنما هي أعذار وهي تقدمها. أين وثيقة المنامة؟ لم تبدي أي ملاحظات على وثيقة المنامة، وثيقة لا كراهية، لا للعنف وغيرها، وهناك وثائق قادمة، لكن الحكومة أبدا لا تدير ظهرها لهذه الأمور، إنما هي تعلن وتقول أن المعارضة لا تقدم مشاريع. هذا كذب، وهذه مراوغة إعلامية تقدمها الحكومة من أجل أنها تخلي مسؤوليتها. المسؤولية الأولى ملقاة على عاتق السلطة في البحرين، أن إدارة الظهر ليس الحل، وتحجيم المعارضة وخنقها هو ليس هذا هو الحل. البحرين لديها أزمة سياسية خانقة وأزمة سياسية اقتصادية أمامها، فإن هربت من الأولى فكيف تواجه الثانية؟ فالمعارضة هو جناح أساسي في الحلول كله في هذه الأزمات، ولا يمكن الحل والزعماء المعارضة في السجون. نحن نقول وما زلنا نقول بالحوار الجدي المفضي إلى حل للوطن وللمواطن جميعا، وليس لطرف دون الآخر. سيد جعفر العلوي في النجف الأشرف، لابد يعني أن أبقى معك في مسألة المعتقلين، نختم في هذه النقطة. كيف تقرؤون أيضا إصرار في تسريب صور وأسماء المعتقلين ليس فقط على مواقع التواصل الاجتماعي، حتى مع أخذ الصور والتي تهكم بعض المغردين أنها صور تذكارية مع المعتقلين، مع ضباط، مع قوات أمن النظام البحريني، وكلام رئيس الوزراء أنه هو يعني وجه لاتخاذ الإجراءات بين قوسين القاسية بحق هؤلاء؟ طبعا هذه من جزء من لعبات الحكومة والمخابرات الدرجة الأولى. المخابرات طريقتها عادة محاولة إسقاط هيبة هؤلاء المعتقلين وبالأخص الرموز حتى لا يكون لهم تأثير شعبي. أود فقط التعليق على ما تفضل به الأستاذ حول قضية بسيوني. واقعا بسيوني نعتبره في تيار العمل الإسلامي وعند القوى الثورية أنه جزء من لعبة النظام. شخصيا قرأت ما تحدث به في آخر كتاباته عن ما جرى في البحرين وعدم تنفيذها لبعض التوصيات. أرى أنه كل عمله هو مقيدة للنظام، إعطاء تجميل حقيقي للوضع الحقوقي للنظام في البحرين، وإنما نحن كمعارضة نركز فقط أنه لم يقم ببعض ما ذكره أن النظام لم يقم ببعض التوصيات. ولكن طيب بس بهذه المسألة ألا ترى أنه من الجيد أنه خرج عن صمته بعد ما يقارب الشهر؟ نعم، هذا خرج عن صمته لأنه له وضع يعني شبه مكانة اجتماعية دولية نوعا ما، لا يريد أن تلصق به هذه الأمور. ما يجري في البحرين من انتهاكات واسعة جعلته مضطرا، وإلا هو حقيقة أنا في نظري هو لعبة، جزء من لعبة النظام، ويعني الزج باسمه هو ليس اصلا من هيئه دوليه ولا مستقله، انما هي جزء من لعبه النظام بامر من راس النظام حمد بن عيسى الذي وظفه لهذه المهمه وجعل معه مجموعه. اذا هذه القضيه وحتى موضوع يعني بالنسبه للاخوه بالاخص الاخوه في الوفاق حول انتظار
النظام أن يقدم لهم وأن يقدم للمعارضة حلا يعني من على طبق من ذهب. لن النظام يعيش حالة استكبار، يعيش التمادي مع النظام السعودي في المنطقة. هذا النظام السعودي الذي في الحقيقة يقصد برعونة كبيرة جدا في استفزاز كل يعني المكون الشيعي في البحرين والمكون الشيعي في المنطقة ككل، وبالتالي فهم يقصدون هذه الإيذاءات، يقصدون تهميش المعارضة، يقصدون عدم الاعتراف بأي وجود لعالم دين كبير أو معارض سياسي، وبالأخص الزج بالرموز، هؤلاء الرموز الأشراف الذين الآن مضى عليهم أكثر من 5 سنوات، 3 لا زالوا من أمناء العامين لجمعيات سياسية معارضة بعد أن خرج الأمين العام لجمعية العمل الإسلامي، لا زالوا في السجون. كل ذلك يدل على مدى حماقة هذا النظام حقيقة. طيب، بعد قليل بعد هذه الجولة الصحفية نرد ما يرد الآن في خطبة الجمعة للعلامة الشيخ صنقور إلى جولة صحفية ونعود. ابقوا معنا. السلام عليكم أعزائي المشاهدين وأهلا بكم. نبدأ هذه الجولة مع موقع مرآة البحرين ونقرأ فيه: حكم ثان بالحبس سنة للنائب السابق خالد عبد العال بتهمة إهانة الداخلية عبر تويتر، حيث قضت المحكمة الصغرى الجنائية الثالثة بالحبس سنة للنائب السابق خالد عبد العال، وقدرت كفالة 1000 دينار لوقف تنفيذ الحكم. وتعود تفاصيل القضية إلى أن النائب السابق عبد العال نشر عبر حسابه على موقع تويتر تغريدات جاء خلالها أن الداخلية أصبحت وكرا للتعذيب. ننتقل إلى موقع البحرين اليوم، وفيه الأحرار في سجن الحوض الجاف يطلقون نداء استغاثة: أنقذونا فالتعذيب لا يطاق. نتابع هذه الجولة مع موقع منامة بوست. أنباء عن ترحيل اللاعب المعتقل محمود خاوري قسرا إلى خارج البلاد. وفي التفاصيل وردت أنباء تفيد بقيام السلطات الأمنية في البحرين بترحيل المعتقل اللاعب محمود خاوري بشكل قسري إلى لبنان بعد أن قضى في السجن أكثر من 3 سنوات، رغم أنه محكوم عليه بالسجن لمدة سنة على خلفية قضايا سياسية. ننتقل إلى موقع ائتلاف شباب ثورة 14 من فبراير. ونحن جالسون على مائدة الإفطار إلى جانب عوائلنا، حري بنا أن نتذكر أولئك الذين يرزحون في الزنزانات والمطاردين والمغتربين بعيدا عن الأهل والأحبة، وندعو لهم بالفرج والظفر على أعدائهم. ننتقل إلى جريدة الوطن التي بدورها كتبت: نطلع لتحول دور العام من الاطلاع بعملية النمو إلى داعم للتنمية الشاملة. ولي العهد: تحديات انخفاض النفط سنتجاوزها، وذلك اعتمادا على ما اكتسبناه من خبرات. إلى جريدة الأيام وفيها الخيرية الملكية ومجموعة البركة المصرفية تنظمان إفطار البركة الرمضاني. ختام هذه الجولة مشاهدينا، شكرا جزيلا للمتابعة. السلام عليكم. سيد باقر درويش، لابد أن أنقل إليك هذا الرأي الذي يقول بأن مرحلة بسيوني انتهت ولا فائدة اليوم من حديث النشطاء الحقوقيين، من الحديث فيها بهذا الشكل المكرر، والحديث عن الخطأ في الترجمة الذي أشار إليه بسيوني لا يغير من الواقع شيء، خصوصا أن الحكومة لا تزال تعمل على تنفيذ كل التوصيات. في سؤال مطروح اليوم، يعني إذا تم تنفيذ توصيات بسيوني كاملة هل ستنتهي الأزمة في البلد بحسب هذا الرأي؟ نعم، تنفيذ توصيات بسيوني يقود إلى انفراجات أولية وليست نهائية في واقع الأزمة. مرحلة بسيوني كتقرير انتهت صحيح، باعتبار أن ما حدث من انتهاكات تجاوز ما وثقه التقرير، ولكن توصيات بسيوني تحولت اليوم إلى استحقاقات دولية عندما انعكست في 176 توصية بجنيف، ولا زالت بعض الدول الأعضاء في مجلس حقوق الإنسان والعديد من المنظمات الدولية تطالب السلطات البحرينية بتنفيذ هذه التوصيات. صحيح، نعم، ما يعني من يحكم بأنه قد تم تنفيذ التوصيات من عدمه، لا بسيوني ولا السلطة. من يحكم بتنفيذ التوصيات هو أن تكون هنالك لجنة سواء من الأمم المتحدة
أو لجنة مستقلة يعني يتم التنسيق لها بنحو ما بإشراف من الأمم المتحدة وإلى آخره وفق الأطر المعمول بها في تسويات حل النزاعات وإلى آخره، هي التي من تمتلك القدرة على التقييم. ولكن توصيات بسيوني تحولت إلى يعني مصدر إزعاج ومصدر ضغط حقوقي وسياسي للسلطة، خصوصا وأنه خلال ال5 سنوات السلطة أرادت لتقرير بسيوني نعم. أن يشكل مرحلة مختلفة ووثيقة ترفع عنه ما يمكن أن تحدث من ضغوط حقوقية وإلى آخره. نعم. ولكن طبيعة تعاطي المجتمع المدني أثناء كتابة هذا التقرير وما حدث من استثمار لهذه التوصيات آنذاك يعني جعل أهداف السلطة في إنشاء هذه اللجنة صحيح. على الرغم من أن هنالك ملاحظات على التقرير وعلى بعض ما ورد فيه، أنا لا نسلم بكل ما فيه، ولكن هنالك أمور جيدة في التقرير من توصيات وإلى آخره تحولت إلى مصدر إزعاج، ولدينا جلسة استعراض صحيح. دوري مقبلة. نعم. والسلطة تريد أن تطوي يعني هذا الملف تنتهي منه. نعم. هذا هو الهدف الأساس، يعني طي ملف بسيوني. قبل أن يدهمنا الوقت لابد أن نعرض المشاهد التي ترد إلى البرنامج. مشاهد اليوم هي بالأمس فقط من قرية الدراز لمسيرة قيود الصائمين تضامنا مع الأسرى مع المعتقلين في سجون أمن النظام البحريني. اليوم صرخات استغاثة توجه من سجن الحوض الجاف، تجويع، تعذيب بحق هؤلاء المعتقلين بمختلف الأشكال، الانتهاكات التي لا يمكن وصفها، لا يمكن يعني إعطاء الصورة الحقيقية لما يعانيه اليوم هؤلاء بالفعل. في تغريدات الآن على موقع التواصل تتحدث عن صعوبة الوضع المأساوي الذي يعيشه هؤلاء المعتقلين. سيدة رملة عبد الحميد، برأيك اليوم الرسائل التي وجهها سماحة الشيخ عيسى أحمد قاسم أول من أمس، هل سيستجيب بشكل أو بآخر لها النظام بأن هذا الحراك الشعبي لن يتوقف طالما قادته في السجون، طالما أن حقوقه المشروعة والأساسية لا يحصل عليها؟ هل وصلت الرسالة إلى النظام برأيك؟ نعم، جميع رسائلنا توصل إلى النظام، ونتمنى من الحكومة أن تسمع هذا الصوت، صوت الشيخ عيسى أحمد قاسم الذي يئن من حبه لهذا الوطن وخوفه على هذا الوطن، أن تسمعه ولو لمرة واحدة، وأن تطلق جميع الأسرى لأنهم سجناء رأي وسياسيين. البحرينيون لا زالوا يطالبون بحرياتهم ومتطلباتهم في حياة جديرة يعني على أي حال سماحة الشيخ عيسى أحمد قاسم قال توقف الحراك المطالب بالحقوق مرهون بموقف الحكم من قضية الحل السياسي، يعني هذا بعد في كلام أوضح من ذلك لكي يراجع النظام حساباته برأيك؟ لدينا تيار شعب قوي وما زال متمسك بحقه في حياة كريمة. لم يتوقف هذا الحراك، لا زال يطالب. أعتقد أن الحكومة فهمت هذا الموضوع. نعم. لكنها تريد أن تنهي، هذه هي القضية، تريد أن تنهي هذا الحراك بحل أمني، وهذا هو اختلافنا معه، أن نحن نريد حل سياسي حقيقي طيب. بمتطلبات هذا الشعب، بينما هي تريد أن تقفل هذا المتطلبات بحلول أمنية لتنهي، وهذا لن ينهيه أبدا. على أي حال قبل أن يداهمنا الوقت لابد أن نذكر الخبر اللي ورد منذ ساعات الصباح الأولى. السلطات البحرينية منعت الطبيب دكتور طه الدرازي من مغادرة البلاد دون ذكر الأسباب. سيد جعفر العلوي، هل من تعليق على هذا الأمر؟ يعني يريد شخص مواطن بحريني فجأة السفر، يفاجأ بأنه ممنوع وأنت مدرج اسمك على قائمة ممنوع السفر. ليس غريبا أبدا على هذا النظام، مثل هذه الأمور هي جرت للعديد من
النشطاء ومن الشخصيات المعارضة. أود حقيقة أن أشيد بشهادة الوالدة أم أمير الحايكي المعتقل في سجن حوض الجاف. حقيقة هذه شهادة مهمة، وأرجو كما تفضلت هي أن العديد من الأمهات وآباء المعتقلين وأخوانهم وبالذات الوالدين أن يتقدموا لمثل هذه الشهادات التي تعتبر حقيقة سند إثبات قوي جدا. وأرجو أيضا من فضائية العالم أن تعيد مثل هذه الشهادات، لأنها تعبر عن حقيقة ألم محصور من قبل. على أي حال سيد جعفر العلوي، لعلك سمعت نحن نوجه دعوة إلى كل أمهات المعتقلين تحديدا في هذا الشهر الكريم أن يكونوا معنا بشكل شبه يومي إن لم يكن يومي في برنامج حديث البحرين لإلقاء الضوء على مظلومية أبنائهم المعتقلين وما يتعرضون من صنوف التعذيب في سجون أمن النظام البحريني. نعم. لو تسمحين لي أيضا أن أكرر على أنه يعني حقيقة ما يجري للسجناء يحتاج أيضا إلينا من تحرك واسع من قبل النشطاء كما تفضلت والدة المعتقل أمير، من كل النشطاء من كل المنظمات العاملة لقضية البحرين أن يتحركوا لإيقاف التعذيب ككل، وليس فقط عن قضية ما يجري في سجن حوض الجاف. قضية التعذيب هي القضية الكبرى حقيقة التي تؤلم قلوب كل يعني النشطاء والعاملين في مجال حقوق الإنسان. طيب يبدو أنني سأختم معك سيد باقر درويش في سؤال مهم لابد أن أطرحه قبل أن نختم حلقة اليوم. مطالبة بتحويل الملف البحريني إلى مجلس الأمن. اليوم مؤسسة الأمم المتحدة مصداقيتها على المحك في ظل التراجع عن إدراج التحالف العربي قيادة السعودية من القائمة العار، القائمة السوداء بالنسبة لأطفال اليمن. لازلتم تعولون على هكذا مؤسسات حقوقية دولية سيدي؟ يعني لا بد من الاستفادة من آليات المجتمع الدولي، هي تحدث نوع من الضغوط أثناء التعاطي معها. صحيح هي لا يمكن أن يعني تنجز كافة الاستحقاقات، ولكن هنالك يعني لو لم يتم الاستفادة من مثل هذه الآليات بطبيعة الحال لزاد مستوى الضغط الأمني والسياسي في البحرين. طبعا أريد هنا أن يعني أشير إلى أن السلطة في موضوع آخر قد انتهكت موضوع حرية التنقل عندما قامت بمنع الطبيب البحريني الدكتور طه الدرازي من السفر خارج البحرين. هو أحد المدافعين عن حقوق الإنسان، وهذه ليست الحالة الأولى. لدينا حالتين أخريتين مثل حالة الأستاذ نبيل رجب والشيخ ميثم السلمان. طيب ولو في الدقيقة الأخيرة، ولكن أفهم يعني أنكم تأملون أن يتحول هذا الملف إلى مجلس الأمن، ولكن في نهاية الأمر ألا يحصل كما حصل بالنسبة لموقف بان كي مون موقف الأمم المتحدة؟ يعني هنالك أنا ما بدي أحرجك بس هذا هو الواقع. يعني فيما يتعلق بمجلس الأمن هنالك مصالح دول في نهاية المطاف، وهنالك نفوذ لبعض الدول التي تربطها مصالح استراتيجية وعلاقات مؤثرة مع البحرين كالسعودية وغيرها. يعني فلو كان بالفعل يتم العمل بما ورد في ميثاق الأمم المتحدة وبعض الآليات لجمد حتى وضع البحرين وسحبت حتى من بعض الاتفاقيات التي قامت بالتوقيع عليها كالعهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية. ولكن الإرادة الدولية الموجودة وطبيعة المصالح المشتركة في نهاية المطاف مما يتكون من دول، وهذه الدول تربطها مصالح مع البحرين، ومن صالحها أن يستمر الوضع كما هو عليه حتى هذه اللحظة. سيد باقر درويش من بيروت، سيدة رملة عبد الحميد من المنامة، سيد جعفر العلوي مدينة النجف الأشرف في العراق، شكرا جزيلا لكم على هذه المشاركة، ونلتقي في الغد بإذن الله. تحياتي، بأمان الله.